هذا العنكبوت كيف يأكل؟ المفروض هذا العنكبوت تجي الأنثى تفرز خيط بحجم 4 بالألف من البوصة، فد خيط تطلع من جوفها تنسج من عنده بيتها. إذا نسجت البيت وكملت من نسيج البيت، تفرز خيط خاص من جسمها إلى ذلك البيت، وتظل وين ما تروح هذا الخيط معها مثل التلغراف عينه. إذا تحرك هذا الخيط معناه بيتها طب بيه شيء، ترجع رأسا للبيت، تلقى خنفساء مثلا، أو تلقى ذبابة، أو تلقى أي حيوان صغير جاي لهنا، تلسعه، تحقنه بالسم، تقتله. إذا ما تأكدت من موته تمتص دمه، تعيش على دمه. نبه لي زين، هي هاي نفسها العنكبوت اللي تلسع وتقتل يسلط عليها الزنبور أيضا، يلسعها ويقتلها. مو هذا القاتل الله يسلط عليه قاتل. نبه لي زين، ايه نعم. وغدا يقتل الرفيق رفيق ويعض الكلب العقور عقور. شيء عينا. تصور الله عز وجل لازم أن يسلط عليه من يتولى إبادته، لأنه جند أنتقم به.